ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. إيه، انا حبيت اعمل لكم فيديو صغير كده عن طقم الصواني دوت للمطبخ. انا لسه جايباه دلوقتي حالا وقلت اصوره لكم وافرجكم عليه. الطقم دوت شكله مودرن زي ما انتم شايفين كده، الوان فوسفوريه كلها واحلى من التقليدي او العادي اللي احنا بنجيبه على طول. فقلنا نغير بقى. بصراحه ده كان عاجبني اول ما شفته بصراحه، واول ما نزل. ده نزل بقاله فتره بصراحه، بس كنت مخليه الحاجات دي في الاخر بقى اجيبها. والحمد لله جبته النهارده اهو. سعره برضك يعني حلو، مش وحش، كويس جدا. اهم حاجه عندي ان خامته حلوه وتقيله وتستحمل و وتقدر انها تشيل كميه كويسه من الكوبايات او الكاسات. بس كده. دي الصينيه الصغيره، لونها اورانج اهي زي ما انتم شايفينها، حجمها حلو. ودي تاني صينيه اهي الوسط، لونها ليموني، حلوه جدا برضك، والخامه بتاعتها تقيله وتستحمل، يعني مش خفيفه. ودي الصينيه الكبيره لونها اصفر، بصراحه تحفه جدا وحجمها حلو اهي زي ما انتم شايفين كده، حلوه ومش خفيفه. والتلات الوان ماشيين مع بعض جدا، شكلهم جميل جدا. ده انا جبته النهارده وقلت افرجكم عليه كده على طول. بس كده يا بنات. نسيت اقول لكم السعر بتاعه، ده كان عامل 125. سعره برضك حلو مش وحش. بس كده يا بنات، ده الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يعجبكم. ان شاء الله استنوني فيديو جديد، وما تنسوش لو انتوا اول مره تشوفوا القناه بتاعتي تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناتي. واستنوني بقى يا حبايبي في فيديو جديد، هتوحشوني جدا. باي يا حبايبي.